البنات، ارواحوا نديرو unboxing les produits cosmétiques اللي كنت شريتهم. Deux écrans total اللي راهم دايرين حالة تاع la Chine، واحدة توكوبو، واحدة Beauty of Joseon. هاي ليكم كيفاش يجي écran total en stick. Voilà، ديرو هكذا في هاد la crème hydratante تاع ma marque Mixa éclat، فيها la vitamine C. Voilà le fameux gommage تاع الشوفان، راهو بزاف مشهور ثاني، à tester. C'est la première كنت تاع Le Petit Merci multi-usage. هذا تقدروا ديروه بربع، كيما نقولوا حنا بربع طرق. Mon sérum préféré، هذا ما نبدلوش، ما نقدرش نبدلو، هذا تاع فيولا، l'huile précieuse. هذه بزاف بزاف. هذه هاد le shampoing Flux Care، هاد la marque c'est une marque algérienne، mais شفتهم يهضروا عليها بلي هذا élimine le sel et le chlore. يعني هاد le masque capillaire نتاع la marque ثاني Flux Care كيما le shampoing، mais انا هذا بديت هذا تاع les cheveux colorés وعجبتني فيه filtre UVA UVB. عندنا هذه ثاني، هاد la graisse تاع le bronzage تاع تاهي سان zéro SPF. ثاني la vaseline، هاي ليكم كيفاه تجي، تاع دول تيك تاع سانكس. ثاني c'est la première fois، يعني la plupart تاع les produits اللي يعني نوريكم فيهم c'est la première fois راح ن utiliser. Gel douche تاع شي، ما نعرفش la marque ثاني. و lèvres، هاي ليكم la couleur تاعهم كيفاش يجيو، فريس تاع سينيال، تاع lèvres نتاع نيكس. يجي، دوك نوريكم كيفاش يجي، هكذا كيما راكم تشوفوا نتوما، دوروا بعدين يخرج لكم le produit وديروا هكا. L'oxydant هذا تاع la teinte، هذا قال لي مليح. Côté make-up، j'ai pris aussi هاد le fond de teint تاع Fit Me، هذا مالفا نديرو، هذا تاع la peau grasse. الماسكارا تاع مايبيلين تاع Lash Sensational، هذه بزاف هايلة. اجون تاع la marque بيو في. Beauty Blender نتاع Ruby Rose اللي راهي جديده، Midnight اسمها. شوفوا cute، جاية noire. En dernier عندنا هذيك la pochette اللي نعتوها لكم sur internet، تجي هكذا كبيرة وديروا فيها وتحسوها تهز كلش. شريتها sur فيسبوك ثاني، راح نجرب تاع نحط فيها ونشوف est-ce que صح ولا يكذبوا. Et bien sûr، اذا عجبتكم la vidéo ما تنساوش ديروا لي j'aime وتابونيوني، باش من بعد كي نجرب les produits نقول لكم رايي فيهم. وعلى بالكم بلي انا نحب نجرب بزاف les produits ون découvrir فايس جدد. ما تنساوش تابونيني وديروا لي.